السلام عليكم. ها، اغني؟ اني الشاعر والمطرب والملحن علوش الحنين. تفضل حبيبي. استاذ، بس شوي انا صوتي تعبان لان هستوني جاي من The Voice. بالتوفيق. الله يديك استاذ. لا استاذ، من الباب. اه يلا. احب الدجاج العالفحم من ينشوي، من ينشوي. احب الدجاج العالفحم من ينشوي، من ينشوي. للتكه ما اوصل ابد، تكه ما اوصل ابد، ما تستوي، ما تستوي. والكبه محلاها الصبح، كبه محلاها الصبح، شقها لما تنملح تطوطوي، تطوطوي، ها ها، تطوطوي. ها استاذ. شنو هي؟ راح The Voice. برنامج مال الشعر. راح The Voice. وين وش سويت The Voice؟ ما بس اتغدى بالمسطر. يعني بعدك The Voice براسك؟ لا، بس انا اتغدى بالمسطر وجهي كبه ومخلمه. يعني مو عندي مال برامج صدق كذي. استاذ، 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 تستهزئ بكتاباتي؟ يا اخي طولك مال لباخ، لا تخرب الغنى. تصعد عند القاسم بدون مسلم. حبيبي، وين مخرجنا؟ يلا شوف اللي بعده. هسه شنو، اروح؟ عمك مش الشعر. كبه محلها الصبح. هلا، انا جيت اشارك اليوم. شكرا استاذ. شاعر اني وعندي كوم اشعار، وفديت اشعاري بيها هواي حنيه. بابا سمعاني هواي اشعار وعلماني على وزانه وقوافيه. حتى اذكر كتبت مطرة الاجواء. استمر، ماما قالت لي وهاك شمسيه. ما حد مثلي صار يكتب موضوع. يضوج الما يحبني واني شعليه، يضوج الما يحبني واني شعليه. شكرا استاذ، حلو. موضوعك ووضعيتك يعني كلك. شكرا استاذ. تكتب لك، شو اوصف لك؟ فديتك فدي استاذ. بيت شعر، مجتمع شعر. فدوى لقلبك استاذ. اما من ناحيه الاوزان لم. okay، شكرا استاذ. ابني، اذا بالنسبه للوزن انت كلك ارادتك وزن. شكرا استاذ. لانه وقفتك على من شكرا، انت وقفتك اصلا يعني ارادتها في خيارات اثنين منها. مسيو، مسيو. يصير عندك. فديتك مسيو. ما فيها وزن، ان شاء الله نعمل وزن. bye. هلا. السلام عليكم، احب اشارك. حبيبي، انت مشارك ان شاء الله. سلمك. انا ابن ابوي وابن امه وناس، والما يعرفنا خلي يسلم من اني اسحل لنا سحل اللي يقول له هاي شبيك نار. استعذ كل عركه تلقاني، احب طار التواثل بيها مسمار، اربحها بخوته براس خواني. انت سبع؟ يضوجني بصفلتي اطيح قوات. انت سبع؟ ايه. صرنا اثنين، كملت؟ هاي. والله ودي. استاذ، وين تجربه المخاطب؟ ابني، انت ارادتك مسابقه قاعه الحديد. وانت شنو؟ قال عفو، جيد، ان شاء الله نحو الاحسن. ما لك علاقه. اجراءك حلو، بس الواحد يخلي صفات على المنصه. ها هي. اما من ناحيه الموضوع، موضوعك قوي. إيه، من قرعتك هاي هاك علاقه. يلا يلا. موضوعك قوي. هسه.